اليوم قررت اجرب بلوكات الحظ، لكن من اللي راح يختار لي؟ المتابعين هم اللي راح يختاروا لي. كتبوا لي على الانستغرام الاعداد، هنا خليت الارقام مثل ما تشوفون امامكم والجدول. بالبداية صديقنا علي محمد قال اختار ثاني وحده اخر شيء، وفعلا اخذت ثاني وحده، وهنا أنا طلع راس هذا القرع مال يقطين الاحتفالية. حظك كان سيء يا محمد. زهراء بدران تقول لي هنا أنا لازم اختار الثاني من المركز الاول، مثل ما تشوفون اختاريت. خلينا نشوف حظ زهراء، مثل ما تشوفون ضربتها نشنتها ثاني وحده، wow طلع لي بيت من صوف، ما اعرف شنو سالفته. المهم خلي بعدين نستكشفه. نشوف هنا كينج محمد قال لي اختار المركز الاخير. نعم خلينا نختار اخر شيء من محمد. شوف شنو حظ محمد، ضربناها بالسهم نشناه، هنا طلع village هذا من القرية، ما اعرف بعدين راح اسوي وياه تبادل وهاي السوالف الامور. خلينا نكمل وياكم. مثل ما تشوفون هنا أنا بقى ثلاثة. نور محمد تقول لي اختار هاي الأخيرة، نعم اختارتها، wow طلع XP زودني وصلني تقريبا 9 بعد ما كنت 3. هنا طلعت هاي بنوتة صغيرة. هنا أنا كوين عيوش تقول لي اختار آخر وحدة، wow طلع نار احترق الصوف انفتح البيت. خلينا نشوف شنو سالفته. وهنا أنا لقينا أيضا بلوكة حظ فتحناها وطلع بيها رسالة مكتوب بيها بالانجليزي، عوفها بعدين خلينا نشوفها. هنا قررت اجرب بلوكات ثانية، هذا قدامي ضربته خل يوخر ما اريده. وهنا مثل ما تشوفون بقى اثنين، خل اضربهن واخلص من عندهن. ذني طبعا حظي مثل ما تشوفون هنا طلع صندوق chest، خلينا نشوف شنو بهذا ال chest. بعدين شفنا هنا اعتقد هذا موجود به ورق، بالاضافة اعتقد خريطة مال بنك. وهنا طلع بيت ال slime، wow كلش رهيب. مثل ما تشوفون هذا سلايم او زجاج ما اعرف بالضبط لان انا جديد على بلوكات الحظ. بقى اثنين هنا، خلينا نجرب نفتح هاي ونشوف شنو الحظ مالتنا. wow شوف هنا هذا البلوك الكلش حلو، افكر ابني بيت من عنده. هنا أنا طلعت لي لوحات، خل اشكلها على هذا البناء حتى يطلع شكلها كلش cute. وهنا أنا اختاريت ايضا بعض البلوكات اللي تطشرن بالقاع، قلت خل اجرب حظي اني هالمرة. wow فتحت نزل هنا بيض ودجاج بالاضافة الى 3 حبات diamond، wow رهيبة. خلينا نجرب هذه ونفتحها. مثل ما تشوفون دجاج كلش حلو. فمن هسه كتبوا لي بالتعليقات، راح اخلي لكم ايضا مربعات تقريبا من 1 الى 10 بلوكات، اختار كل واحد يختار لي رقم، كل واحد يختار رقم بلوكه، وبالفيديو الجاي راح اطلع تعليقاتكم واشوف الحظ مالتكم من 1 الى 10 بلوكات. كل واحد يكتب اسمه ورقم البلوكه. okay كل واحد يكتب اسمه ورقم البلوكه، واذا صارت تعليقات حلوة عاد اسويها 20 بلوكه. خلينا نشوف كل واحد وحظه، ومثل ما قلت لكم راح اطلع تعليقاتكم بالفيديو الجاي. هنا أنا طلع لي الدرع iron ما يفيد بيض، وهنا أنا خلينا نفتح هاي البلوكه على حساب المتابعين، خلينا نشوف شنو حظهم الحلو. wow طلعت لي هنا gold، بالاضافة الى هنا طلع لي سيف. wow هذا طلع لي شنو هذا؟ هذا شنو طلع لي؟ هذا زومبي لو villager قام يضرب علي، وهنا أنا استلمته بالسيف، طاخ ما طاخ، اخ ما اخ، مثل ما تشوفون فلشته تفليش. wow راح ينقص دمي، سممني، باع صار بيه. هنا انا قدرت اقتله. قررت اروح افتح هاي البلوكه، خلينا نشوف شنو راح يطلع لي قبل ما اموت. wow هنا انحصرت بهاي البناية الرهيبة، اعتقد جوا البحر صرت، كسرت هذا الجام، نزل علي المي، خنقني، راح اموت، لا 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 راح اموت مستحيل، وفعلا متت.